اهلا وسهلا الغزالات ديالي، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا على خير وبخير، ومرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. قبل ما ندوزو الفيديو الكبيدات ما تنساوش تشاركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش كل مره نحط فيديو جديده يوصل لكم الشعار او لا نوتيفيكاسيون بالله راني حطيت فيديو جديد. بيان سور الا عجبتكم القناه ديالي باش هكا نشارك معكم ان شاء الله بزاف ديال لي بون بلون، بزاف ديال الفيديوهات، بزاف ديال الافكار ان شاء الله، روتينات، وصفات، فلوغات، فيديوهات مكياج، دي اول، بزاف ديال الحاجات ان شاء الله نشاركها معكم. فما عليكم الكبيدات الا تشاركوا في القناه وتفعلوا الجرس وتخليوا لايك على الفيديو بيان سور الا عجبكم. دونك فوالا دابا غادي ندور لكم ندخلوا الاكسيون وها نتوما معايا كبيدات. Alors sur la rentrée, c'est là. La rentrée, c'est par là. Donc, on va prendre un petit caddie. Voilà. Et on va rentrer. Alors déjà في الدخلة بانوا ليا هادو دايرين 1.99€، المهم 2€. كاينه هادي دايره 4.95€. كاينين هادو بلاطويات هادو مزيونين. هذا بحال هكذا جاي، هذا فيه 6€. كيدير 6.98€. نشوفوا هنا شنو كاين. هنا كاينين هادو، نشوف هادو. هادو بحال تريات، ماشي تريات، هذاك لي لومبين صغيورين فيه بوله صغيره تخدم بالحجر. شوف فيه شي حجره؟ لا ما فيش. هذا كيدير 6.95€. كاينين هادو بحال هكا، خلاص هادو ديما كاينين. هادو وسي، هادو هما اللي جداد، يلاه جابوهم هادو جداد. الوغ كاينين هادو حتى هما دائما كاينين، مي هاد المره جابوا الصغار ديالهم فين كدار اون بوجي بحال هكذا. كانوا شحال هادي؟ كانوا الكبار، كنت كنشوف انا غير الكبار في اكسيون الاخرى اللي كنت كنمشي لها 6.95€، وهاد الصغيورين 6.49€. دونك فو ميو بروند لا غروند اون فيت، جو بريفير لا غروند. بخي كاينين هادو بحال هكذا لانتيرن. هادو ها هي كدير 17.21 سنتيمتر، 4.95€. كاين في لو بلون وكاين في لو غري. وكاين هادو اورلوج، هادي كدير 9.89€. وكاين هاد لا غراند كدير 18.95€. وكاين هادو سي دي لانتيرن بحال هكذا او نوار، 3.95€. Bon, voilà, on va voir l'autre côté. كاينين هادو بلاطويات المعلومين اللي بحال هكذا. المهم انا راديكم ما نشريش حيت ما عنديش البلاصه حتى مرحل ان شاء الله. هادو كيديروا 6.79€. كاينين هاد البلاطويات هادو سافا. وها انا هادو كيديروا 2.99€. هذه هي اللي زوينه، هذه عجبتني. جو بونس كو جو في بروندر وحده بحال هكا كوميم. هذه كدير 6.95€ اوسي. شفتوا هذه بحال هكا ديال الرجيله. ان فيت هذه ندير عليها لي بارفان. جو بونس كو جو في بروندر اون بور ميت عليها لي بارفان. اي وي هذه الشرط هادو جون اي بوزوان ان بلوس. يا با لو روج، انا خصني لو روج حيت عندي واحد لو مابل بغيت نبيعو سور لو بون كوان، فيه شي ضريبات خاصني نمسحهم بالغوج. لا ما فيش داك الغوج، فيه هاد الغوج هذا ولكن ماشي لو غوج اللي بحال عندي في لو مابل. نو جو بونس كو جو في لي كوموندي سور انترنيت سي ميو. الوغ هنايا هاد الميغوار هادي ميتاليك كدير 9.95€. يا دي كادر، هاد اللعيبات اللي كيتعلقوا في الحيط، دي زالبوم فوتو. هادو انا كنشري هادو دائما، كنخرج فيهم لي فوتو في الدار، كنخرجهم في تصاوري في الدار بوحدي.
هذه الباكيه هذه كدير 1,49€. هادو سي كوا سا ديجا البوم فوتو. كيوت هذا، شحال 2€. نشوف شوفوا هذا مزيون، ما كانش، ما عمرني شفتهم. كاين هاد ستيل سي با شير، 2,25€. وكاين هذا. الوغ فين ناخذ؟ عجبوني هاد الجوج. كان عندي كلكو فوتو صراحه، عندي تصور كلشي انا في المغرب، كنت كنديهم كنخرجهم تما ويبقاو تما. فعندي كلكو فوتو هنايا. بس ناخذ هذا، عجبني هذا فيه هاد، وهذا فيه هاد القليبات. هذا نشوف هنايا tu mets des trucs, tu mets les dates par exemple, les photos comme ça. je vais prendre هاد الغوز. هو كاين واحد مشدود، ناخذ هاد الغوز عجبني. علي يلا انا عكسان، نبقى نهز وفي التالي ملي كنوصل لاكيس كنقول شنو كنت كندير. يلا نمشيو عاوتاني نشوفو. اون فيت غادي نمشي بعدا ناخذ داكشي ديال لي جوي، ماشي لي جوي، نو سيتي او لي كلاسور تو سا. ما بقيتش عاقله فين، مي بون جو في شيرشي بعدا هذوك لي كلاسور لبنتي. كان خاصني لي كلاسور كلاسور كان خاصني في داكشي اللي جيت عليه ما لقيتوش يا البنات. المهم هنايا كاينه داكشي لانجري. هنا نمشيو كوتي برودوي، نشوفو سكيات دون لي برودوي. نشوف التسليلات هاد الصغيورين اللي بحال هكا 2,99€. شاين هكذا. Après, on va voir ici. On va voir qu'est-ce qu'il y a là. Alors ça, huile d'amande هادي. Mais j'ai l'habitude ناخدها بيو. عمرني خديت لي زويل من هنا من اكسيون. صراحه ما الحاجه ما عرفت، ما زعمتش عليهم، مازال ما زعمتش. هذه شنو؟ هذه الوي فيرا. on va voir. لي جيل دوش. شوفوا هذه زعما بارفان، زعما فوالا. نشوفوا هنا هذا ويل دو ريسان. هذا كيدير 2,69€. وهذا شنو؟ هذا الوي فيرا. هادي الوي فيرا 2,99€. Ah, c'est bien ça. On va de l'autre côté. كنت نشوف واش كاينه هواي. ناخذ هواي ساعه ما كايناش، هادي ما كنلقاها. كاينه وحده الا ما تكونش تهرست. ها هي وحده ديال هواي. غادي ناخذها. هواي كتفكرني في البلاد يا اختي، كتفكرني في البلاد. شوفوا لي زيبيس. بون هادي عندي، هادي شنو فيها؟ هادي ما عنديش. شوف شنو فيها هادي. مي كلهم فيهم الملحه. انا اون فيت بغيت وحده تكون مثلا فيها غير الثومه، غير هذا الحق ما تكونش الملحه. اوكي شيكين داكور. سيل هادي جو بونس مزيانه. هادي جو بو بروند اون.
نشوف كاينه شي وحدين اخرين ما يكونش فيهم الملحه، حيت هادو تقريبا كاملين، هادو اللي عندي هادو كاملين هادو فيهم الملحه، وانا بغيت شي حاجه بلا ملحه. نشوف واش تكون هذا شنو فيه. هذا نو، هذا عندي سا اوسي. وفات هادي قال لك مي فيه غير على هادي، دونك بلاش نصوبها لراسي. الوغ كوا دوطر. وي فكروني هادو في لي ساك بوبيل، نمشي ناخذ لي ساك بوبيل، مبقيتش عاقله فين كاينين. اكسيون الاخرى كنت خديت عليها لابيتي، عارفه كل حاجه فين كاينه. هادو تخلفوا ليا. هنايا لي لانجيت. بون با جو بروند un paquet pour l'école. Enfin, je prends, je pense celle-là. On va voir un truc qui est... Non, c'est pas ça. شي حاجة ما يكون فيها لا كريم لا الكول لا والو. On va voir. نشوف. نو هنايا خلاص لانيفرسير سايي دازت. هنايا هاد لي بتي تريك دو بيبا بيغ. كاين هادو. هادو مزيونين، ناخذ وحده لبنتي جوبونس ندير بها لي كوليي كوم ليكول. هادو سي بيان وغير 4 يورو. كاين في لي كولور فيولي وكاين هكا، باش هكا وميم طون تعرف لي كولور. بحال مثلا تقول لها عطيني 3 رون بلو، خاصها تعرف تعطيك 3 رون بلو. تقول لها عطيني 10، خاصها تهز 10 تعطيهم لك. المهم انا كناخذ بزاف هاد التخربيق هادو. كاينين هادو اوسي لي زالفابي اللي كيتلصقوا. عينا نقلب هنا ونوريهم لكم. هادو مثلا هادو زوينين، شي لا بغات تخرج ما بغاش يخرج. هادو كيلصقوا في الفريجيدير البنات. شوف هادو بحال هكذا كيلصقوا في الفريجيدير. نشوف وي كيلصقوا تو سكي حديد تو سا كيلصقوا فيهم هذا. وهكا باش توريك مثلا تعلميها لي زالفابي. مي انا هادو لي زالفابي عندي خديتهم كاملين. هادو اللي عجبوني ديال العقيق باش كدير لي بغاسلي. هادوك مزيونين. هادو مثلا تحطيهم لها صافي اون اكتيفيتي اون بلوس بور لي زونفون. تحطيهم لها وتعطيها هادو مثلا ودير لك. باغ ما كاينش الجون، كاين 2 روج اي 2 بلو. لو جون ما با. اتون فا فوغ هاد الغوز. هادو فيه لي كولور زونين ديال البنيوتات جوبونس. هذا مزيان. غادي ناخذ لها واحد بحال هكا. وليو تبقى جالسه سون ريان فير ولا ندوموند التليفون تشوف التليفون، فنعطي لها نعطي لها دي بتي تروك بحال هكا تحط لها فيهم وتصوبهم يعجبوها. كاين هادو هكذا غير صغيورين شفتوا بحال هكذا. انا هادو كنشري هاد التخربيق هادو بزاف الاميره. هادو الثمن ديالهم 1.99€. هادو ثمنهم 1.99€. فيه بحال هكا، فيه هكذا في فيولي كامل جون، وهنايا فير روز وبلو سيال. هادو مزيونين. مي جو كو هادي فيها بريس مكبارين. هادي البو فير با مال دو شوز. ها هي من هنا 3 ans بلوس. دونك غادي ناخذ لها هادي غير 4 يورو ماشي حاجه. غادي ناخذ لها وحده. ابخي كاينين هادو هاد اللعيبات. هادو خلاص مازالين عندي انا مني كان ادم صغيور. مازالين عندي هاد اللعيبات. خاصني نهبط لواحد البوكس عندي لتحت نفرتت دابا باش نشوف شنو فيه. هادي شنو هادي كدير هادوك لي الصيقات بحال هكا لي غون توسا. هادو فكروني هادو فكروني في الخشيبات. شكون مازال عاقل على الخشيبات؟ فكروني هادو في الخشيبات. حنا كان عندنا البلاستيك، هنا دابا داروا لهم لو بوا، وحنا كان عندنا داكشي هاد الميكا. هادي سي كوا
هادو pour faire des petits sacs en carton هكا ليكورن بحال هكا. هذه حتى هي مزيونه مي لاج سي با ماركي لاج. مي جوبونس هذه اكثر من 3 ans. المهم جوبونس غادي ناخذ هذه. صراحه عجبوني هادو هاد اللوينات عجبوني. يمكن ناخذ وحده كبيره، ناخذ جوبونس وحده كبيره سي ميو غادي تعجبها، ولا ناخذها في الفيولي باسكو هي كيعجبها الفيولي. فوالا ناخذها في الفيولي. بنتي كتحماق على هاد اللوان هادو كاملين اللي هنا كتموت عليهم، فغادي ناخذها هكا في الفيولي. غادي تقول لي كوم على ليكول اون لا ميم على ليكول كتبوات محلوله انسيكلا. هادي فيها هادي اوفير تاع لا بانتور فور ديال بيبات. المهم طولت عليكم. هي الشابات مصوغه تكوني كتسمعوني جالسه كنهضر هنا بوحدي قلت بحال شي حمقى وليدات كتشوف فيا ونوصل نكون كندير المونتاج نكون ما كتشوفوني ما كتسمعونيش كاع. صافي نشوفوا لها. قال لك بغات لا باطا مودلي كرياتيف بيت باطا مودلي. ها هي هادي لا باطا مودلي. قالت لك بغات لا باطا مودلي. نشوفوا لها لا باطا مودلي. مي راه عندي صراحه لتحت في البوكس، غير خاصني نجبدها. هذه شنو هذه؟ ندور لكم هنا. هذه كاين هاد اللعيبات بحال هكذا. سا سي كوا دي سيت دو طابل هادو بور ترافايي مثلا بور فير لا بانتور تحطي لها عليهم. نشوف الا كاينه غين دي نيج. ناخذ لا غين دي نيج. معاينا البنات. شوفوا شنو لقيت في اكسيون. هادو كنت كنقلب عليهم. عرفتوا الا عندكم وليدات صغار خديتوا لهم لي باسكيت عاديين اللي بالسيور عاديين. انا داكشي اللي خديت وحده لبنتي عجباتني ديال بيما، خديت لها فيها السيور عاديين. وفي المدرسه كيف ما كتعرفوا وليدات صغار ما كيعرفوش يشدوا سيوراتهم بوحديتهم. دونك السبرديله عجباتني فريمون حتى هي عجباتها. مي كنت كنقلب ليها هي بيضه حتى نوريها لكم في الدار الا بقى ليا الوقت. هي بيضه وعندها السيور بويض ولكن فيها واحد دي بتي باييتون غوز وديك الشيء. فهنا لقيت غير الكحل بلو اي لو غوز فخديت لها لو غوز. حيت صراحه لبساتها اون فوا جوبونس مني بدات لا رونطري لبساتها اون فوا ما كتعرفش تشد السيور. فكنشوف لها دي باسكيت هكا اللي تقدر انها تحيدهم في الدغ مني تنعس تنوض تلبسهم وديك الشيء في المدرسه. فلقيت هادو غادي ناخذ لها هادو. ديجا راني هزيت ديجا وحده. ها هي هادي. هذا ان بتي كادو لانيفرسير ديال سا كوبين. هادو دي بتي تروك مي اميره عندها بلان. اشاك فوا جاشيت جاريت با. دابا بغيت ان بتي بوكس بور لي زونفون. عرفتو باش كيتجمع فيه هادوك. ديجا راه بداو يحطوا شو كنقز من هضره لهضره. هنا بداو يحطوا ديكو د نويل ودراس العام. شنو كنت كنقول لكم؟ عرفتوا راه كنهضر والناس كتشوف فيا. حشمت والله الا حشمت. الناس كتشوف فيا كتقول مال هادي كتهضر بوحدها شاده بوهروان ولا. المهم قلت لكم كنقلب على اون بوكس باش نجمع فيها دوك التخريبيقات ديال بنتي. تخريبيقات بحال هادوك لي بتي زيتوال توسا باش كنديروا لاكتيفيتي في الدار وديك الشيء. فكنقلب عليهم ما لقيتش. نشوف واش كاينه. ديجا لا كوردا سوتي هنايا خاصني اون كوردا سوتي. هادي ماشي نو ماشي هي. هنا ما كاينش عندهم لي كوردا سوتي يا با كاينش. نو هي لي فوا شنو خاصني باش نمشي في حالي. هنا نشوف واش كاين شي حاجه.
هنا افون دو سورتير. غزالاتي هنخرج دابا من اكسيون. المهم راه غادي نوصل هي هذيك مع بنتي تخرج من المدرسه. ندير الماسك هذا وصافي. الغزالات ديالي بهكذا غنكونوا سالينا الفيديو ديال اليوم. نتمنى تكونوا دوزتوا معايا وقيت زوين. نتمنى الفيديو يكون عجبكم. ما تنساوش الكبيدات عاوتاني تشاركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش هكذا يوصلكم اي فيديو حطيتو توصلكم لا نوتيفيكاسيون بالله راني حطيت فيديو. تهلاو لي فراسكم الكبيدات ديالي ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي.